وراتنا ركعتين رفع يديه كذلك يعود بركعت نشوف فاسد فكبر ورب كل شيء بكنا إلى ما جاءوا نشوف في حالاته أو نور تفسير بيديك رفع اليدين فهر ركعت كفاسد ونشوف يا دور ركعت نفس ويقول حين يفتتح الصلاة بعد التكبير وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. استاذ يعني الشافعي से उम्दा वही दाना पुलिस माने वाइस्तिफ्ताह की तवजीह अफजल आना वही के पकड़ा और मुक्सना अफजल करना अबरद अफजल अवला गैर अवला ऊपर ये हदीस शाफी से मुस्तकिल मन निश्ता वजह सदा अगर वो सिर्फ तवजीह देख बड़े ज्यादा अल्फाज दी ऊपर अल्फाज लेकिन तुमरा अल्फाज दी दीवान दामन में निश्ता लेकिन ये जो हनीफ ओमान من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين تقف لشافعي سبحانه और उस तरह ही अल्लाह अंतर मालिक बोला ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक अंत रब्बी व अब्दुका ज़लमतु नफ्सी واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنبي جميعا انه لا يغفر الذنوب جميعا ذنوب الا انت واهدني لاحسن الاخلاق لا يهدي لاحسنها الا انت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها الا انت لبيك وسعديك وانا بك أنا متلبس بك وخاصم بك وإليك أرجع إليك لا منجا منك لتر مخلص تارا من عذابك और मजान इश्तकाना इल्ला इलेका अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक जरा कोई शे फकत न करना तो अपना अल्फाज और हम ने दिखाएगा और हमारी की किताबें की कमला पर बाद मकतूबत है कहना खुदा जरा बिना करना दादा रबी जियादत दे और फर्जों के पैगंबर मुबारक का जहर करे न ले फर्जों के मवाक़ी बार और दादा नफल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिवायत थी और वज़ेशा फइदा लगा और अल्लाहुम्मा लकल कअबु बिका दुआ का शारका ये दुआ करने पे और ये फर्ज बदबोल हमारे तेली बहुत अगोल के खाओ चला का कोई ये पे और ये फर्ज में कोई को न जहर में खाओ और ये फर्ज एक बोलो दाद वाले में ले दा दोनों को बाकी दा हदीस दा नबूयत के वो जी निकली बाकी वो जैसा कि बलवा के आलम में रबी को मुनफरिद थी नूर सहाबे ने वो सिर्फ अली से मिला करते बस वो कहना ना करते मुदाफिर मनसूबत लफज ज़ाहिर खबर था इला तलबी गलतीना खबर पर अली मान देना गलती कोई शे और यो जवाब फिल्म को मान इला फिर मनसूबत से तेरा को ये सर लगी दा बाकी अल्फाज नवाफिल व सरदियात की दा सिर्फ रखो ये सर लगी वही के कहना दा अल्फाज जनाब मुबारक ज़ात फरज से निकल पजामे करी तो पजामे की यो वाली वाली नाम दे नोरे वाली नाम करते बल पजामे की अखुदा फरमाई जो मजसू जमा के पर युखफफ बैन फीहि मुज़रीफा वसकीम वदहाजा अयो पैगंबर मुबारक बल फरमाई कि दा से बन रही है फर्ज और फर्ज किसी का जहर पर अल्फाज तो तुम लोग दा फर्ज की कम देखिए अरे कुछ पुराने को बिना और पेश है शाबाश वखशा का समय और रसूल व बुखी व अब्दी व असमी बिना खुशू का यहां وبذا رفع رأسه وقال اللهم ربنا لك الحمد من السماوات والأرض وما بينهما وبما ما شئت من شيء روايات شابه قال اللهم لك الحمد وبك الحمد ولك الحمد ذو الوجه الذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره وتبارك ثم يكون آخر ما يقول بين التشهد والسلام اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا أبو وهذا حديث عملوا على هذا الحديث عند الشافعي لا لبيخاطر وبعض أصحابنا ذلك بعد ها ما تقولني ها تمام لا هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا الحديث نشتا هذا ما لي كذا اشتغل الفاظ وكذا والعمل على هذا الحديث عند الشافعي وبعض اصحابه رستري ها
هذا مالك باب منه نستدور بسيشا. وبه قال حدثنا الحسن بن علي الحلال قال حدثنا ابو الوليد الياسي قال حدثنا عبد العزيز بن ابي سلمة ويوسف بن الماجشون قال عبد العزيز حدثني عمي وقال يوسف اخبرني ابي قال حدثني الاعرج عن عبيد الله بن ابي رافع عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا قام الى الصلاه قال وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا. ولكن تفكروا ذكر نشتا. وش خبر؟ إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن الأخلاق ولا يهديني أحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعالى أستغفرك وأتوب إليك. لذلك قال اللهم لك ركعت وبك بالحديث جمالي بالتخيال أنا مخكني بيني ولا هيك إذا مكتوب ذكر نشتا هيك إذا مكتوب ذكر أو دوام كذا مكتوب ذكر بس إيش ولك أسلمت وخشعتك سمعي وبصري وعظامي وعظمي إذا قال اللهم ربنا لك الحمد من السماء ومن الأرض ومن ما بينهما ومن ما شئت من شيء بعده. إذا قال اللهم لك الزيت وبك آمنت ولك أسلمت وسجد وجهي الذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره. لك مولانا هو برتكيدا لو في حديث كذا مكتوب ذكر نشتا أنا كذا شديكا لو في كذا مكتوب ذكر نشتا أو دوام كيو بولا إذا قام إلى الصلاة المكتوبة رفع يديه ويجب ودوام ضعيف ده ولي دك دوام كي سليمان بن داود هاشمي راغلي ده آية خداي ويجب دوام كي سليمان بن داود هاشمي راغلي ده أو قام إلى الصلاة المكتوبة رفع يديه نما هو جدا دراوي غلطي ده دوام ضعيف ده دريم ما سرني كتاب يو سكند بابا ما جاء في الدعاء لافتتاح صلاة بالليل ثانية لذا شروع شباب يو سكند لذا شروع شباب نقول هاي بيها وبصر. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى وغير واحد قال حدثنا عمر بن موسى قال حدثنا كما قال حدثنا يحيى بن ابي كثير قال حدثنا ابو سلمة قال سالت عائشة رضي الله عنها وعن بأي شيء كان النبي صلى الله عليه وسلم يبتدع صلاته إذا قام من الليل شابته قالت كان إذا قام من الليل ابتدع صلاته فقال اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة تحكم بين عبادك فيما كانوا به يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك على صراط مستقيم. ولا شبيه مسلم بالقول ده كيف إنكار نشتا دبلو ستيشن أنا وعارفينه في إيش اختلاف تايم وقميص كريمتا دور بسيشة والله منها. وبه قال حدثنا محمد بن الملك بن أبي وقول داود علي روايته كان إذا قام في الصلاة قال وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض وشفي لكن الليل ذكر اشتا لكن الليل ذكر نيتا ونلكن فرض ذكر اشتا بالكل وانا وافله كتابي لشيء اختلاف مكين اشتا والبسيط حسن بن علي الخلال رواية لا يموينها ولا أمد علي لا تورا كل علي روايته أمد علي إذا أمد علي وشفي لكن ذكر اشتا لو دوار رواية مضبوطي ديك من اشتدى فرض ذكر إذا قام إلى الصلاة وجهت وجهي للذي وتبيش فهمنا رسول العشرين إذا حسن بن علي الخلال ديك سليمان بن داود هاشمي دا ضعيف ديك صرف الصلاة مكتوبة ذكر دي وشفي داريوي كذا ده قوايا وبه قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا سليمان بن داود الهاشمي قال حدثنا عبد الرحمن بن ابي سناد عن مسلم وقال ترتيب بدلها عبد الرحمن بن عبد عبيد الله بن ابي رافع عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه كان اذا قام الى صلاه المكتوبه ما وقت ما كتاب شابه اللهم كبيه ويسمع ذلك اذا قضى قراءته ولا يركع ويسمع الى رفع راسه من الركوع ولا يرفع يديه في شيء من صلاته وقال فاذا قام سجدتين رفع يديه كذلك فكبر. ويقول الصلاه مكتوب ذكر لنور كنيشتا ورس ومكه جوابونه تكوا يوم ذلك اذا قبل التسويل ففرض بشيء پیغمبر کہے تاخذ روایات مخالف لكم ذكر هذه فليخفف. نمبر 2 ففرض في جهر اجلال من البجامع کہے یہ والی دی ولی ناقص دی. اور نمبر 3 دادی چې بجهر کی څنګه په رکوع کې دا جهر دی او صحابي راوي نو دا روایت یا بشاس کوم د علی د نور روایت په مقابله کې بلکې شاته منکر دی
تکراوی پکې ضعیف دی. دویم د قاعدې خلاف شو. قاعده سوا چې کوم ځای کې عموم بلوي راوي په متفرد نه راوي متفرد شدل دا او یا په بل خپل جواب کوم هغه دا چې دا مخکې د فرض سره تعلق او دا رسو چې کوم دي کنه ويقول حين يفتتح الصلاه دا بیا نفل سره متعلق چا سره د صرف دا مخکې کوم د فرض سره وا دا نفل سره بیا متعلق ده. دا څه په قال التكبير وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما للمشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله ولا عبادت بدني نسك عبادت مالي اصل کې نسیکه ذبیحه تا وایي ذبیحه ته نسیکه وایي نو عبادت مالی شو. محیای جن زما یعنی د جن د اعمال مرد زما ټول د الله لپاره دي. څه مطلب چې د عبادت کو بدني دي کمال دي الله لپاره زما د جن ټول اعمال او مبادی د مرد وخت اعمال دي لله شبه لا شريك له یا کما من الله دا منذ نصب او محیا او مات ټول د الله طرف نه دي. شبه رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا من المسلمين. المسلمين دي بدأ اول المسلمين يوم خبر سفر مدينه تمام. اللهم انت الملك لا اله الا انت سبحانك انت ربي وانا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنبي جميعا انه لا يغفر الذنوب الا انت. ما تفصيل ویل دي یاد لري کنه خلاف الاولا لفظ شاق چې وته ویل کیږي په اول کې ډیر شوی دي او ما به حسنات او ابرار سیئات المقربین پیغمبر خو ویل شي نو تمام سبب کې پیغمبر ګناهګار دي ورته دي ګناه ویل اخو د الله په حضور کې تواضع کوي یا امت ته اورول کوي او یا مې ویلو چې نیک سړی مجمع ته ګناه وکړي نو چې کله مغفرت دا محل مغفور سره مصادف کی سبب ته جا ګرځي درجه درجات او شابه وهدني لاحسن الاخلاق لا يهدي لاحسن الا انت وصرف عني سيئات لا يصرف عني سيئات الا انت لبيك وسعدك وانا بك واليك لا من جاء منك ولا من جاء اليك استغفرك واتوب اليك ثم يقرب الى ذلك كان كلامه في ركوعه ان يقول اللهم لك الركعت وبك امنت ولك اسلمت وانت ربي خشع سمعي وبصري ومخي وعظمي ذكر شو شابه إذا رفع رأسه من الركوع قال سمع الله ولمن حمده ثم يرفع الله ربنا لك الحمد لله السماوات والأرض ومن ما شئت من شيء قالوا بيخرج قال في سجوده قال اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت وأنت ربي سجد وجهي الذي خلقه وشق سمعه وبصره تبارك الله وأحسن الخالقين ويقول عن سورة من سورة الله وكل ما قدمت وما أخرت وما أسرت وما أعلنت وأنت إلهي لا إله إلا أنت. هذا حديث حسن صحيح والعمل هذا الحديث عند الشافعي وبعض أصحابنا وقال بعض أهل العلم من أهل الكوفة وغيرهم يقول هذا في صلاة التطوع ولا يقول في المكتوبة او شافعي چې وایي کنه نو هغه دا ټول نه یادای دا بعد الفاظ یادای کوي هغه متفرد منفرد نو ټیک د منفرد به نه وایي. سمع أبا إسماعيل الترمذي يقول سمعت سليمان بن داود الهاشمي يقول ذكر هذا الحديث وقال عندنا في حديث الزهري أصل من الأحاديث. الفاظ ما أسيدون سليمان بن داود الهاشمي كمزور دي. باب ما جاء يقول بسجود القرآن. بسجود القرآن کی ہر تسبیح ہوئی لیکن اسم نشتہ البتہ کہ رسول اللہ مبارک معصور و مستحب دی نو هر سویل شي بس سجده القرآن کی تفسیر په جلد اول کې راځي څه ته وایي سجده منفرده منویه بین التکبیرتين سجده منفرده یومي منویه یقولو کې بین التکبیرتين نه قیام شته نه تشهد شته نه پکې تسلیم شته او وجبت واجبیږي بسبب قراءة آية السجدة أو سمعها. بس نو تفصیل دی کما خپل باب کې روز راځي نو دغه کې هر قسم ذکر ویل شي او عمره د سجدې حکم په فقره د دې او تسبیح هم کافي کېږي او درې تسبیح هم مسنون ده زور پسې شامل دي دغه چې ټول عمل علیکا دغه برادي چې سجدې سودي سجده د مناجات کې د بعض خلک منفرد سجده کوي هغه تفصیل وکړم کومه سجده شکر کې هم تفصیل کومه چې سجود د شکر کې د موږ په فقہ کې اختلاف هم دي د ټولې خبرې مخکې روانې جلد اول کې شامل به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا محمد بن يزيد بن خليس قال حدثنا الحسن بن محمد بن عبيد الله بن ابي يزيد قال قال لي ابن جريج اخبرني عبيد الله بن ابي يزيد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم رايتني من يولد بيتاشفا لقدوما كاني وسود خوب کې سړی ارسي کا خوب ویني دا اون شاته مسمون سکاو اون ماکي وځو پسيو سوترا میوا فسجدتو نو چې سجده مې وکړو ولې زمانه سجده وجنه سجده هغه خوب حالت دي فسمعت هذا قلنا المولد الأم قولي سوي اللهم اكتب لي بها فصلت عندك أجرا ودعني بكفر وزرا واجعلها لي عندك ذخرا وتقولي بقولنا ذكري ودي سريدة أولي صحابتا
وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود. تفسير داود ذكر في جغبير الجاد سجل قولي خر راكعا وأنا ما كذا. قال ابن جرير قال جدك قال ابن عباس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم سجدة ثم سجد. قال لي جدك ابن جريج جاتوي لحسن ابن محمد توي يستاني كو عبيد الله ابن يزيد ابي يزيد راتبي يقول على استاذ ذكنا على كتب كنا ابن جريج ويجي ما تستاني كو عبيد الله ابن ابي يزيد وي. قال ابن عباس فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم سجدة يعني آية سجدة الملاك مقدرك ثم سجد. قال ابن عباس فسمعته وهو يقول مثل ما أخبره الرجل عن قول الشجرة أقل فاضي فوحشو فورا أبقى الفاظوي وقو جاري بيوكو دفار التعليم ده أمته شبه. هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه في الباب عن أبي سعيد رضي الله عنه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد بن حذاء عن أبي العالية عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في سجود القرآن بالليل سجد وجهه الذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته. بحوله حول ما خلصتوي اللادم بمارو دا تکلیفونو بچکړي دي زماده مخ او سمع او بصر او دا الله په قوت او په توفیق دا ارسل کړی دي. خلقه الله پیدا کړی شق سمع او بصر سمعنا دا سمع طاقت پیدا کول د لیدو طاقت پیدا کول حولم دا خدای دی حول څه ته وایي د مصائب او بیمارونو بچ کول رودوالي او قوالي نه بچ کول او قوت هم د الله د طرف نه دی. هذا حديث حسن صحيح فهو ما جاء ما يقول اذا خرج من بيته. وبه قال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد الرمي قال حدثنا ابي قال حدثنا ابن جريج عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال يعني اذا خرج من بيته بسم الله توكلت على الله فلا بروسا لا حول عن المعصية لا حول عن الشيطان لا حول عن الضرار أرسلتني ولا قوة على الطاعة إلا بتوفيق الله. ثم بهترين الفاظ بارزم دشمن دا أرسل بچ كيدل أو طاقت پا عبادت پا کاروبار پا حرص إلا بالله يقال له يفرشت ورطاوات ليكو في تبچوه ذكر الله بنون باندې بروسا وکړه ورقیت محفوظ شو تنقع عنه شیطان ته خواشي ټول معمولی الفاظ دا وایي مولانا سے کونو لیدا پټي الفاظ ځان سره نوٹ کې یاد کې یو دروای بسم الله توکلت على الله لا حول ولا قوه الا بالله معمولی الفاظ بسم الله توکلت على الله لا حول ولا قوه الا بالله فهذا شبردا. هذا حديث حسن غريب لا نعرف الا من هذا الوجه. ابن جرير وابن جريج وابن متفرد باب من وجهه قال حدثنا محمد بن غير قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن منصور عن عامر الشعبي عن ام سلمة رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا خرج من بيته قال بسم الله توكلت على الله اللهم انا نعوذ بك من ان نذل كذا يكون ذليل نشو كل خويكو ذلیل نشو بحیا نشو او نذل یا سو گمراه نکو او نظلما یا پچا ظلمونو کو نو سبب ظلمونو شي او نجر جهالت کارونو کو شریعت خلاف چاته کنزل چا سره فوز جګړي او یجهل علینا یا د خلاف جهالتونو کی جهالت شریعت خلاف عمل مبصرون کی على حديث حسن كذا وكذا وحسن صحيح. باب ما يقول اذا دخل السوق به قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا ازهر بن سيران قال محمد بن واسع قال حدثنا محمد بن واسع قال قدمت مكة فلقيني اخي سالم بن عبد الله بن عمر وحدثني عن ابيه عبد الله بن عمر عن جده جد عمر الفاروق رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من دخل السوق فقال لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير كتب الله له ألف حسنات ضرب ذلك وحسود جوش ولك لست يوم اليوم ضرب ذلك ويزو جوري لست يوم اليوم وما عنه الله الذي كردنا ألف سيئة يوم اليوم هنا ورفع له ألف درجة ورسول الله صلى الله عليه وسلم अलग बाजार करे और सरवाए तासो बाजार में बाजार तेरे तकुल सुन सरवा هذا حديث غريب وقد رواه عمرو بن دينار قهرمان على الزبير عن سالم بن عبد الله هذا الحديث نحوه متابع والورقه وبه قال حدثنا بذلك احمد بن عبد الزبي قال حدثنا محمد بن زيد بن معتمر بن سليمان قال حدثنا عمرو بن دينار وهو قهرمان على الزبير عن سالم بن عبد الله بن عمر عن ابي حديث عمر فاروق رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال في سبيل الله
قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا إسماعيل بن محمد بن يوحنا قال حدثنا عبد الجبار بن عباس عن أبي إسحاق عن الأغر أبي مسلم قال أشهد على أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهما أنهما شهدا على النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال لا إله إلا الله والله أكبر صدقه ربه وبالقول لا تسأل قبرك وقال لا إله إلا أنا وأنا أكبر. وإذا قال لا إله إلا الله وحده قال يقول الله تبارك وتعالى لا إله إلا أنا وأنا وحدي. وإذا قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له قال الله لا إله إلا أنا وحدي لا شريك لي. وإذا قال لا إله إلا الله له الملك وله الحمد قال الله لا إله إلا أنا لي الملك ولي الحمد. وإذا قال لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله قال الله لا إله إلا أنا ولا حول ولا قوة إلا بالله. وكان يقول من قال في مرض ثم مات لم تطعمه النار. فقال لهم بآخرته ونحن بأنما في شابته. هذا حديث حسن وغيره وشهود النبي سمعنا النبي مسلم عن أبي هريرة وأبي سعيد وهذا الحديث بمعناه ولم يفهم شعبته. وبه قال حدثنا بذلك محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر شعبة بهذا فهو ما جاء ما يقول إن راه مبتلى. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن بزر قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن ابن دينار مولى آل الزبير عن سالم بن عبد الله بن عمر عن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما صاحب بلاء الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به. خدا فضلك استحضار كما حامق بنا ما يقول دفع فكيك وسبراشي وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. ذلك لك وي اتعب فضلك اغسلوك مداب من تابسوا لا يقول هذا الا عوفي من ذلك البلاء كائنا ما كان. أجي أرلي كديوي يا كائنا مصيبة سرنا وأرسل مصيبة كديوة إلا محفوظ خاتي ما كان ما عاشت الروشي جمدي بشابته. هذا حديث مريم في الباب عن أبي هريرة رضي الله عنه والباب متفرد الإجابة. وقال عن الزبير وشيخ بصري وليس بالقوي بن حديث فانفرد بحديث سالم بن عبد الله بن عمر عن أبي جعفر محمد بن علي أنه قال إذا رأى صاحب بلاء تعوض يقول ذلك بنفسه ولا يشرك صاحب بلاء. قال حدثنا أبو جعفر السمناني وغيره قال حدثنا وطن بن عبد الله المديني قال حدثنا عبد الله بن عمر بن علي عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى مبتلى فقال الحمد لله الذي عافاني مبتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا لم يصب وذلك البلاء. هذا حديث حسن غريب متفرد شبه فهو يقول إذا قام من مجلسه. وبه قال حدثنا أبو عبيدة بن الصبر الكوفي واسمه أحمد بن عبد الله الأمداني قال حدثنا حجاج بن محمد قال ابن جريج أخبرني وسمع وقد عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جلس في مجلس فكثر فيه وطوب شور شر أو قري ورد فك زيادة شيء شابه. فقال قبل أن يقول المجلس تمام بفائدة خبر شابه ذلك سبحان الله من الدماغ جويلها. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إلا غفر له ما كان في مجلس ذلك وفي الباب عن أبي هريرة هذا حديث حسن صحيح قريب من هذا الوجه نعرفه من حديث سهيل إلى من هذا الوجه. وبه قال حدثنا نصر بن عبد الرحمن الكوفي قال حدثنا المحاربي وقال ابن مهرنا محمد بن سوبة عن أبي عن ابن عمر رضي الله عنه قال كانت تعود برسول الله صلى الله عليه وسلم من القرآن لكن جهر بيوكي كان يغمر مبارك بجهر كاو شابه في مجلس واحد يتوب مرة قبل أن يقوم ودخل من التوبة ولمغفرة السؤال كي رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. هذا حديث حسن صحيح غريب وهو يقول عند الكربي. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا ابي قتادة عن ابي علي عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنه ان النبي الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو عند الكربي لا اله الا الله ويحمده. لا تسابري لا أصلا كمان تكليف رأي لا تسابر كلمة كبرنا الحليم ولا حكمة حاول ده هر كار كستا خير ده شابه جان لا إله إلا الله رب العالمين لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي بن هشام عن قتادة عن أبي علي بن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. وفي الباب عن علي رضي الله عنه هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا أبو سلمة يحمل المغيرة المخزومي المديني وغير واحد قالوا حدثنا ابن أبي فضيل عن إبراهيم بن الفزع عن المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا هم القرآن فقال سبحان الله العظيم وإذا اجتهى بالدعاء قال هذا حديث غريب وهو جاء يقول إذا نزل منزلا. وبه قال حدثنا أبو ذئب قال حدثنا ليس عن يزيد بن أبي حبيب عن الحارث بن يعقوب عن يقول عن عبد الله بن الأشج عن مسلم بن سعيد عن سعد بن أبي وقاص بن خالد بن الحكيم السلمي رضي الله عنه وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من نزل منزلا ثم قال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره كلمات الله وصفت الله الثاني
تقول ده غشتي شابتي حتى يفتح من منزله ذلك. هذا حديث حسن قريب صحيح رواه مالك عن سنة الحديث أنه بلغه أن يقول لا شديد فذكر حسنا لازم يوم منزل كي نزول كويتا تجرى شيئا دساس يوم منزل يوم التلاشي لكن نوبتي أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ما أقول شيء أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لا بدي الفاضي والبس إيش ذكر نحو هذا الحديث يقول هذا الحديث أن يقول بالله من الشر يقول صحيح وصحيح أخرج رضي الله عنه وحديث ليس صح من رواية ابن عجلان وهو يقول إذا خرج مسافرا. وبه قال حدثنا محمد بن عمر بن علي مقدمي قال حدثنا ابن أبي علي وشعبة عن عبد الله بن بشر الخطامي عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سافر مرض راحلته قال بأسبوعه ومن تشبه الله تعالى توحيد دفارا شابتي ومن تشبه أسبوعه من تصاحب فمانا مصاحب وسفر كي مرغري سيدا مرغري خیال ساتي مرغري حفاظت کوي مرغري سره مدد کوي دامان او ته خلیفہ په عمل کې خلیفہ څه دنه وته نماز اهل عیال حفاظت پته کې نماز اللهم اصحابنا ذو صحبته مرغري مشاع وبنصحك فخير استا يعني ما سره خير الخير نصح معناه مدد وكذا جور معناه خياطات بالمنصحة يا نصحت الأسد تفسير دي جبلي فأقبلنا هو بصرة ولا بذمة فأمن بالسرى اللهم ازوي لنا الأرض المكرة رابون لنا رابون مالا ذاتي سفر سانشي ضرورة سيكم تكليف راتنشي وهو نسألت فمسافر سفر کی مشکلاتي اللهم إني أعوذ من وعصاي سفر شدائد وسفرنا سفر کی اوپنی گرمی پکی وی تکلیف وغیرہ میں اتاتا او کعابت تم قلب نچ واپس راشو غمجن نشو اصلت کول کی مړی نشوي بیماری نه راغلی اغلا نشوي بلا کعابت او تکلیف را باندې نشوي ومن قال حدثنا سهيل بن نصر قال أخبرنا عبد الله بن مبارك قال أخبرنا شعوذ بهذا الإسناد نحوه بمعنى وهذا حديث حسن قريب من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله حديث ابن أبي علي عن شعبة. وبه قال حدثنا أحمد بن قال حدثنا حماد بن زيد الناصري عن عبد الله بن سعيد رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سافر يقول اللهم أنت صاحب بالسفر والخليفة بالله اللهم اصحبنا في سفرنا واخلفنا بأهلنا اللهم إنا أعوذ بك من وعطاء السفر وكعبة المنقلبين ومن الحول بعد الكون ومن الحول بعد الكون حول ستوي نقصان تويلك نقصان بس زيادتنا يومان دار حول نقصان تويلك بعد الكون بس زيادتنا بجي دراك الكمينك مال دراك الكمينك علم دراك ختمينك يومان داشوا او دویم حول رجوع تویل کیږي رجوع او قول اتفاق توي جماعت توي او به لکه کون دی د وجودنا نقصان شابه ومن دعوة المطلوب ومن سوء المنذر بالله والمال هذا حديث حسن صحيح ولم يكن خير راتونکی خراب مالدار کراش کول کې اهل مال ته تاوان دي رسیدلی ها ويروى الحول بعد الكون اذا ما معنى قول الحول بعد الكون معنی سيدي ایمان کفر تا طاعت نماسیت وجود یوشنا شرطا دے مانا دا شابه فهو ما يقول اذا رجع من سفره. وبه قال حدثنا احمد بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال قال شعبة عن ابي سعد قال سمعت الربيع بن البراء بن عازب يحدث عن ابي رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا قدم من سفر قال ايمون طيبون عابدون لربنا حامدون. هذا حديث حسن صحيح ورواه هذا الحديث عن ابي سعد البراء رضي الله عنه ولم يذكر في عن الربيع بن البراء وروايه اصل كده تاسو پېټو کور پټکی وهل دا کور الامامه حاول پټکی سپړدل دا خپل معنا نو بس ټول پکې راځي د فائدې نه نقصان د ګټې نه تاوان د وجود نه نشوالي د پیږي په خبره هر څه دا ډېر جامع لفظ دی حاول پټکی سپړدل کور الامامه وې کنه دا پټکی وهل اور سپړدل څه مطلب چې د فائدې نه نقصان په ټول پکې داخل کا هر څنګه فائدې وي او دا غینه په هر څنګه نقصان ته بدن کې وي کمال کې وي علم کې وي دولت کې بچو کې هر څه کې وي ورپسې وروايه شعبة صح وفي الباب عن عمر وعن تائبون عابدون لربنا حامدون شابه وانس وجابر بن عبد الله رضي الله عنه باب من وبه قال حدثنا علي بن محمد قال اخبرنا اسماعيل بن جعفر بن عبيد انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا قدم من سفر فرض يجد عن المدينه او صحابي بيتس کو شابه او زار المدينه محبت وجناها وان كان ما غير بحركات تيس كمان
وإن كان على دابة حركها من حبها هذا حديث حسن صحيح غريب باب ما جاء ما يقول إذا ودع إنسان. وبه قال حدثنا أحمد بن أبي عبيد الله السلمي البصري قال حدثنا أبو قتيبة سلم قتيبة عن إبراهيم بن الرحمن بن يزيد بن أمية عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا ودع رجلا أحدهم بيده فلا يدعوها حتى يقول الرجل استودع الله دينك طلب حفاظتكم دلالة دين ستا خدای دین محفوظ کا دین ټول شرایع مراد دي ټول شرایع منځ ټول الله دې حفاظت وکړي ایمانیا ټول پکې راځي و امانتک طلب د حفاظت کوم د الله نه د امانت ستا څه مطلب چې ستا چې سره امانتونه دي یا تا سره چې امانتونه دي او د اخر عمل دا چې عمل دې محفوظ شي ارتدادنا وفسق وفجورنا غير زبردست الدعاء هذا حديث غريب من هذا الوجه وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن ابن عمر رضي الله عنهما وبه قال حدثنا اسماعيل بن موسى البداني وقال حدثنا سعيد بن خضيب عن حضرة رسول ان ابن عمر رضي الله عنه كان يقول للرجل اذا اراد سفرنا أن يذكرنا أو يدعوك ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يودعنا فيقول أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك. هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه من حديث سالم بن عبد الله باب من أبي قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا سيان قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت أن أنس رضي الله عنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أريد سفرا فزودني قال زودك الله قال زدني قال وغفرت قال زدني بأبي أنت وأمي قال قربان الله يتخير ميسر کی چکم لے کے خیر سے تب مال تم ہوئی حلال تھا خیر نیکو تم ہوئی خیر ایمان تم ہوئی خیر جنت تم ہوئی هذا حديث حسن غريب باب من وبه قال حدثنا موسى بن الرحمن الجندي الكوفي قال حدثنا زيد بن حباب اخبرني اسامه بن زيد عن سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه ان رجلا قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اني اريد ان اصادر فاوصني قال عليك بتقوى الله والتكبير على كل شيء. نور زيد تخرج الله اكبر ويا ما تفعل به ويا نور زيد العلاج دا غشيل العظمت بده الكراش وخذ دمر جو يكون ده فورا الله ترجو كچلا دوي دا والله پیدا کړی دي نه فلما اول الرجل قال اللهم اغفر له البعد وهو سفر وتاسان کا هذا حديث حسن باب ذكر في دعوة المسافرين وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا واصل قال حدثنا الحجاج صوفان عن النبي كثيرا ما في جابر عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث دعوات مستجاب دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالدين ولده. وبه قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن هشام الصهري عن يحيى بن ابي كثير كان مستجاب لك مظلوم سرزور شوی او دا مظلوم الله مدد کوي او مسافر او بر شرعي سفر کې مسافر تجارت پر کې راځي ام شرعي ام تدار کسب د حلال کې د ګناه سفر نه کړي تکلیف کې دی وجه نه موږ ته نیمګړي پورا ثواب الله ورکړي او بل څوک دی لکه خیرات بلار بچي د خیرات چته نه کوي اوس دې ځل بچي ظلم کوي او د بلار حق دی په نزك الله قبل إجابته وزاد به مستجاب والمستجابات لا شك فيه وذي بإجابات جهان. هذا حديث حسن وأبو جعفر هو الذي روى عنه يحيى بن أبي كثير يقال أبو جعفر المؤذن لا نعرف اسمه فهو ما جاء ما يقول ذلك بدابة. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الحسن بن إسحاق عن علي بن ربيعة قال شهدت علي أوتي بدابة يركبها فلما وضع رجله في الركاب قال بسم الله فلما استوى على ظهره قال الحمد لله ثم قال سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون ثم قال الحمد لله ثلاثة الله أكبر ثلاثة سبحانك إني قد ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فلما استوى على ظهرها قال الحمد لله ثلاثة سبحانك إني قد ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا خندل. فقلت من أي شيء ذهبت يا أمير المؤمنين؟ سكور ذي خندل هذا الذي قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما سنت ثم ذلك فقلت من أي شيء ذهبت يا رسول الله؟ قال إن ربك ليعجب من عبده مرادنا خشاليه الله خشالي مستحضر الأشواع إذا قال رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره. وفي الباب عن ابن عمر هذا حديث حسن صحيح دبل زوائر. وفي قال حدثنا سهيل المصري قال أخبرنا عبد الله بن مالك قال أخبرنا حماد بن سلمة عن أبي زبير عن علي بن عبد الله البارقي عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سافر بركب راحلته كبر ثلاثا وقال سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإليه قسم بخذك يوخرم سوء أقول لا تمستخر كريمي ثم يقول اللهم إني أسألك في سبيل هذا
البر والتقوى من العمل ما ترضى اللهم الله واپس کیو یہ سو دا جن من مستقل نہ دے تا واپس کی کو اللہ من بدی سفر کے عمل والے جد گناہی شابتون اللهم احونا علينا المسير واطوي عنا ابواب الارض اللهم انت صاحب بالسفر والخليفه بالهدي اللهم اصحابنا في سفرنا واخلقنا باهلنا وكان يقول اذا رجعنا لايبون ان شاء الله تائبون عابدون لربنا حامدون. هذا حديث حسن. باب ما يقول اذا هاجت الريح. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن اسود ابو عمرو البصري قال حدثنا محمد بن ربيعه بن جريج عن عطاء بن عائشه رضي الله عنها قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا هاجت الريح قال اللهم اني اسالك من خيرها وخير ما فيها من خيرها ونوال الباب سر بولي وتليگی نقصان را لگی یا بعد صدر بات داری وخیر ما فیها بعد کسی بعد کے بارانی بعد دیر پانکلی جدا دونوں کے مذکر مؤنث یو دے گئے بعد کے دا خراب پانی لے گئے بعد کی اوریا درازی وخیر ما ارسلت به وسزی لے گلے شویدا الا کلا بعد پدیر ہونے کے لیے شابا چدا پونے وردا ابادے رنگے کا او کلا دیر پر راوالو دی کہ فضا صفا کا کل تخلیل دی واعوذ من شرها شر دبات جو نقصان رہے مال تا بدن تا خونو تا شر ما فيها ولی آجانو باتے بادران سے شو تبایو کنما اغنی وشر ما ارسلت به سر خراب پوری ادرانا ولی دا سیلابون پوری ادرانا ولی او خبوری ادرانا ولی شابتے وفي الباب عن ابي بن رضي الله عنه هذا حديث حسن. باب ما يقول اذا سمع القرآن. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا زياد عن حجاج قال عن ابي بكر بن سعد بن عبد الله بن عمر عن النبي رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا سمع صوت النار والسوائل قال اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. هذا حديث غريب لا نعلمه الا من هذا الوجه. باب ما يقول عند رؤية الهلال. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو دا دومره بجلی ده ما په خیال کې پټې اندر کې دومره بجلی ده چې ټول دنیا د بجلو نه زیاته و دې ځمکه کې خدای هغه ارض تاریخ او دې اعلان راکړ دا نه ګوري دا په کوم ځای باندې ورځي کې دا په اونو ورځي دا کوم اوچتاونه یې پاره راځي دا د ځمکه د اونې په ذریعہ باندې د ځمکې هغه کنیکشن وسره شي په دې ځمکه کې دا ټول بجلی دوه تاریخ یو ګرم یو یخ دا اگر زمکه سره وځي نو طاقت یې ختم شي زمکه ځان ته راکاږي زمکه کې خدای ارض هغه یختاري خو دې نو دا اونه خوشنه ده کنه نو د شنیونه په ذریعہ باندې هغه ځان ته راکاږي نو ختم شي یعنی که زمکه کې دا شي نو خدای ته ټول ارض بس ودی دی او یو یخه تاندر دی دا وګورئ هغه ټول معمولی راځي هغه کې چې سیلابونه راځي دومره معمولی وبراځي هغه سیلابونه جوړ شي. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عامر القدي قال حدثنا سليمان بن سفيان المديني قال حدثني بلال بن حميد بن عبيد الله عن ابي عن جده وحدث بن عبيد الله رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا راى الهلال قال الله اهل علينا بالامن والايمان والسلامه والاسلام ربي وربك الله. هذا حديث حسن غريب. يوما فبركت بركت بالقضاء اعمال صادر شي منا جدي ثوابي بكي او بالايمان جنة أو بسلامتها أو بإسلام ربي وربك الله شبتي. فما يقول عند الغضب. وبه قال حدثنا محمود بن قيان قال حدثنا أبي سعيد قال حدثنا سفيان بن مالك بن عمير عن عبد الرحمن بن أبي عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال استبى رجلا عند النبي صلى الله عليه وسلم حتى غلب الغضب في وجه أحدهما فقال النبي صلى الله عليه وسلم إني لأعمل كلمة لو قال يا رب لماذا كده هو غضب ختم شيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذكر غضب أصل الشيطان دي شبه. وفي الباب عن سليمان بن مسعود رضي الله عنه. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن سفيان نحوه. هذا حديث مرسل عبد الرحمن بن ابي ليلى لم يسمع من معاذ بن جبل رضي الله عنه مات معاذ رضي الله عنه في خلافه عمر بن الخطاب رضي الله عنه وقتل عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعبد الرحمن بن ابي ليلى غلام من 6 سنين. هكذا روى شعبة الحكيم بن عبد الرحمن بن ابي ليلى وقد روى عبد الرحمن بن ابي ليلى عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعبد الرحمن بن ابي ليلى ابن عائشة وابو ليلى اسمه يسار مولى عبد الرحمن بن ابي ليلى قال ادركت 20 او 100 من الانصار من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول اذا راوا ان میں 120 انصار و صحابہ سے ملاقات شوی دی ضرور کسانو کنه یاد دي عبد الرحمن بن ابي ليلى دو زمان سوق محمد بن عبد الرحمن او بل عيسى بن عبد الرحمن یاد بش او بيو د عيسى بن عبد الله بن عيسى بن عبد الرحمن بن ابي ليلى
محمد بن عبد الرحمن ضعيف له بعض علماء تفسير قوي واكثر ضعيف باقي نور سے قال وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر بن مزاحم عن عبد الله بن حباب بن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول مولانا سے تشبه قال عمر کی بھی دیم مدینے نے عمر مدینہ کیوں تشبه قال عمر د سما سن بی کوره ویږي په کتاب العلم دی ویلي لیکل دی ویلي اختلاف دایمو پکې وکړو دا یاد دی کوي ما په دغه کې ویلي کتاب العلم کی تیر شوی دی چې څوک قال علم سند سما دی امام بخاری پرنده قال ویلي احمد ابن حنبل بلوغ ویلي او د تحمل وغيرها تفصيلات مش دوباره درته ما شابه دا ضروري مباحث دي شابه يقول اذا ما احد المرء يحب بينما هي من الله فليحمد الله عليه ويحدث بما راى واذا راى غير ذلك مما يكره فانما هي من الشيطان فليستعذ بالله من شرها ولا يذكر على احد فانها لا تضره وفي الباب عن ابي قتاده رضي الله عنه على حديث حسن قريب صحيح من هذا الوجه وابن الحديث ويزيد بن عبد الله بن اسامه بن الله المديني وهو ثقه عن اهل الحديث وروى عنه مالك والناس وهو يقول اذا راى الباكوره من الثمن وبه قال حدثنا صالح قال حدثنا معه قال حدثنا مالك قال حدثنا قتيبة عن مالك عن سهيل النبي صلى الله عليه عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان الناس اذا راوا الثمر جاءوا به الى رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا حضر رسول الله مړه په دې مزمت دومره حدیث باندې تجربه نه پکار هو په حدیث میں عمل کړی څومره خطرناک هو به بس درې در اعوذ بالله او بستر دلاړي توګه خدای ستاسو څخه هغه وخت تیاری هغه وخت نیوستو د ترایا شو عمل درې در اعوذ بالله او اعوذ بالله تر بستر دلاړي توګه دې حدیث باندې عمل دا شیطان کو بولي دا وسوسه کی خپکې شیطان بس شیطان اثر وکړي او کچر دي شیطانی دي څه مصیبت در باندې را روانه دي مثال پتاو الله د تمام کی مبشر خبرداري درکو دا مصیبت د سره وجه نه راځي تمام د بد عمل دا وجه د بد عمل وجه څه شیطان زړه شیطان ته تعوذ وکړه دا یو توبه شوا یو ګناه توبه شوا الله باغ ختم زبردست عمل دي دا مولانا صاحب شابه ديان فإذا حضره رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله بارك لنا في ثمارنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا ومدنا سلام مقبل وي صاحب پیمانه ته وي مد وزن ته وي نو دوه سيتونه دي په عربو کې او باندې په پیمانه خرڅېدل باندې پکې او باندې په وزن اوس ټول په وزن دي اوس پیمانه ختم شوی دي ها اللهم ان ابراهيم عبدك وخليلك ونبيك واني عبدك ونبيك واني نبيك وانه وانه دعاك لمكة وندعوك لمدينة مثل ما دعاك به لمكة ومثله معه قال ثم يدعو اصغر ولكن يراه في يوم من ذلك الثمرة هذا حديث حسن صحيح وما يكون اذا كان طعاما وبه قال حدثنا احمد بن قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا علي بن سيدنا عمر وابن ابي حرملة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا خالد بن الوليد على ميمونة وجاءت ابينا من لبن فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم عن يمينه وخالد عن شماله فقال لي اشرب وترك فان شئت يمين طرفتا فان شئت اخذت من خالد وخينها فقلت ما كنت أريد على رسولك أحدا نقرهما شابس نقرهما أريد على رسولك أحدا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أطعمه الله طعما فليقل اللهم باركنا فيه واطعمنا خيرا منه وما سقاه الله لبنا فليقل اللهم باركنا فيه واطعمنا خيرا منه فينا بهتر شيء دیکھو تماشون دو کارا خوراک قوت بکیری طاقت بکیری رشور پدے کار کئی عقل پدے کار کئی ورپسے شام وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس شيء يجد مكان طعام وشراب غير وجنت کی انگلی نے مشتا لپای وشتا وجنت کی انگلی ملاوی دی وای انگلی کی سره وحی ملاوی دی وا نهرونه د انگلو د فوروا نشتا نهرونه د انگلو د فوروا نشتا او د پای وشتا نو په بهترین شی دی او په وی شی پیغمبر مبارک ته په خبر ورنه چې په اقوال کړ ماشوم د پاره فطری غذا علم رسولت لبن نه دی نو لبن بهترین شی دی ګورې ورپسې هذا حديث حسن چاونه هم پکې نشتا نه پکې د شنو چاونه نشتا او نه پکې د ټول چاونه نشتا په جنت کې او د پای او د شاتو نه پکې نشتا ورپسې وقد روى بعض من الحديث عن علي بن زيد بن عمر بن حرملة وقال بعض محمد بن حرملة ولا يسمع في بدل الطعام والشراب سوى اللبن باب ما يقول اذا فرغ من الطعام وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا
راسه بيده. قال حدثنا خالد بن قال عن ابي امامه رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رفعت المال من بين يديه يقول الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مودع ولا مسرنا ربنا. هذا حديث حسن صحيح. وكثيرا طيبا في بركته غير مودع كده ولما رخصت نشي رخصت بيجنه غريب نشي فقير نشي جامع شرع رولوي ولا مستطاع استغلال نشي استغلال تتوي كده ما جوړه تدې به پروا شمه طبيعت مې دې نفرت کی ربنا يا ربنا شبا. وبه قال حدثنا ابو سعيد الاشد قال حدثنا حفص بن غياث وبخاري الاخبر حجاج بن ارطغرل عن يحيى بن عبيده قال حفص عن ابن ابي سعيد وقال البخاري قال لابي سعيد عن ابي سعيد رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا اكل وشرب قال الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا سعيد بن ابي ايوب قال حدثنا ابو محمد سالم بن عبد انس عن ابي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اكل طعاما فقال الحمد لله الذي اطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوه الا بالله. حول دي تدان نشم للقول ذا اللغه أبرانت لركه أو قوة بني من الاشتاء. ومن له ما تقدم من ذنبه. هذا حديث حسن غريب وهو من اسمه عبد الرحمن بن ميمون وما يقول إذا سمعنا هذا الرحمن. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس جعفر بن ربيعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم صياح الذكر فاسألوا الله شابدي کا مفرد دیکھا اور پسے شام فاسألوا الله من فضله فإن أحد ملك إذا سمعتم هذا الرحمن فتعوذوا بالله من الشيطان إنه بس